هدي حناش جودي محمد، جايب لكم خبرية غير شكل، حزروا شو هي؟ ايه وشو هي؟ قلنا يا رفيقنا العزيز شو في عندك؟ يا اخي شو بدكم انتو؟ ليه بس بدكم محروقة كل هالشي؟ مستعجلين يعني؟ رح اقول لكم لا تخافوا. لك قول دي خلصنا، حاجة تعل قلبنا، ذاتا ايش رح تقول؟ ذاتا حياتنا كلها جهيم، يعني ايش دا يجي منا خير؟ لك يلا قولوا له. نعم ضربكم ولو رح اقول لكم. اجاني ورثة من جدي اللي بسويسرا، اللي تركنا وراح على نشحت، ومورثني 10 مليون دولار. توفى امبارح وطالع كاتب الورث كله باسمي انا، وانا هلا صرت مليونير يا اصحابي. المصاري اليوم وصلوني، ايه اليوم وصلوني، صرت مليونير. رفيقكم الشحات اليوم صار مليونير. بتعرفوا شو يعني مليونير؟ يعني غنيت، صرت فوق الريح. أباو، انت يا شحات تصير مليونير؟ اكيد عم يكذب، اكيد يعني مستحيل هيك واحد شحات مثله يصير مليونير، مو شيء غريب، اكيد عم يكذب. عم بكذب؟ تفضلوا شوفوا رصيدي بالبنك. هات هات اشوف انا. خل شوفي بعيني. اي والله كلامه صح، معقول؟ لك هذا صار مليونير؟ ما صدقتوني مو بالبداية، معكم حق، يعني تخيلوا واحد بيشحت على باب الجامع وبيشتغل شوفير فجأة يصير مليونير. تعرفوا شو رح اسوي أول شيء؟ راح اشتري سيارة واخذكم دورة فيها، جهزوا لي حالكم، رايح اشتريها واجي، اليوم راح اوقع عقدها. سلام. هذا مستحيل يضلوا مع المصرات، لازم رحنا نشاركه فيها، لازم رحنا ناخذ كمان حصة، هو يصير زنجير ورحنا نضل فقيرين، مستحيل، لازم رحنا كمان ناخذ حصة مثل ما هو ما أخذ. ما بصير هو يصير زنجيل، يعني هو بده يصير فوق ونحن تحت، نحن كمان رفقاته لازم نعمل شيء. لك هلا اسكت اسكت، خليني افكر بشيء، خلينا نفكر بخطة انه ناخذ منه مصاري، لاني رح يصرفهم هون وهون. انت المعلمة وانت راس الكبير، بس ناطر منك اشارة. طبعا انا راسي الكبير وراح ضل راسي كبير، وبكره بتشوف شو رح اعمل. اوف، هاي السيارة اشتراها؟ هاي السيارة اللي اشتريتها عن جد كتير حلوة ما شاء الله عليها. ايه طبعا هي هي سيارتي وهذا مفتاحها. صلوا على النبي قولوا ما شاء الله. شو فايتين فوتة عين وحسد؟ صلوا على النبي قولوا ما شاء الله. عاد هي توعد الي وإلكم، وانتم رفقات العمر، انا اللي بجيبي مو لإلي، اللي بجيبي الي وإلكم. لا يا حنوشتي مستحيل نحسدك، على اساس تاخذنا فيها دورة. حنوشتك؟ انا حنوشتك؟ اول مرة بطلع منك هيك كلام حلو يا جودي. يلا ما حتطلعوا معي دورة؟ اكيد اكيد محمد الامر وراه. وليش انت ركبتي قدام وهذاك ركب ورا؟ انا بعرف الزلم قدام مو البنات. لا يا حنوشتي اكيد انا قدام لك وماني عاجبتك. لا اكيد عاجبتيني، شلون ما تعجبيني؟ انت جودي الامورة. والله يا جودي طلعتي مالك سهلة. حنوشتي ما بتفهم علي، يعني ما بتفهم، صرت 3 ايام عم بغازلك، فهم علي. شو يعني افهم عليك يعني جودي؟ ما افهم عليكي. بعدين شو لا صايرة كثير ميعة معي، ما كنتي هيك انت. غريبة والله قصتك غريبة عجيبة. هذا طلع معك؟ اخر شي طلعت بايخة وميعة؟ اصلا رح اقول لك شي بس ما صار لي فرصة قبل ما تصير مليونير، يعني حبك انت اقول لك شي وخلص صار لي فرصة. منذر انا بحبك. تحبيني الي؟ ايه حلو، يعني تحبيني قلتي لي مو؟ طيب اتركيني افكر. ها؟ اتركيني افكر، يعني انصدمت لاني. فكر يا حبيبي يا روحي يا baby. حبيبك وروحك وبيبك، يعني baby، انا baby. طيب بفكر يا جودي يا حلوة. شكله هذا طبخ واستوى، احسن شيء اروح اخبر محمد وناخذ فلوسه. جودي انت وينك؟ هلا صار لي ساعة بستناكي. وصيروا ساعتين، شو صار يعني؟ المهم طبخت لك الحنش طبخة صار خاتم في اصبعتي. جودي انت شو عم دور براسك؟ شو عم دور؟ اصلا هو انطبخ بكل سهولة، يعني رح اعطيك هسه مع انه ما لك لازم، يعني انطبخ بكل سهولة، بس مشان ما تروح تفسفس له. هيك انا معك على الموت، مو من شو بدي احكي بس. لا تخاف لا تخاف، انطبخ واستوى كثير، اصلا لا تخاف انا جودي. عمرك ما علمتي انت الملكة والباقي لا. اروح انصرف هلا بلا ما يشوفنا مع بعض. حنش انت هون شو عم تسوي هون؟ كنت عم بستناك، قرب لعندي، قرب قرب. شايف هاي السيارة؟ ايه. BM، احدث موديل، شو رايك فيها؟ حلوة. حلوة؟ طيب هي صارت إلك، بس بشرط إذا بتخبرني شو عم بيدور براس جودي. لك هي بتصير الي، هي BM هي. تحكي لك شو عم بدور براسها. واخيرا تعملها كتابنا. ايه والله مبسوطة انت؟ انا مبسوطة. صحيح وين عم نسكن؟ إيه، تتذكري الابو اللي كان عندي؟ الابو؟ الابو اللي كنت اشتغل فيه وهيك ابيع نحاس كذا، هون رح نسكن انا وانت. انت هلا زينا بمسكننا بفيلا وبتكتب كل شيء باسمي. فيلا كل شيء، انا ما حكيت لك؟ لا. لك المصرات إيه. اللي وصلوني طلعوا مو باسمي، طلعوا مكتوبين باسم امي. شو؟ ايه امشي. انت تعال هون، انت عم تحكي جد ولا عم تعمل مقلب فيني؟ لك انت شو صابك؟ مش وقت عم تدلعي علي، مبسوطة كثير، ليش انا بوجهك هيك؟ انت بتحبيني الي ولا بتحبي مصراتي؟ انا رح حبك الك، اكيد رح حب المصاري مو الك. لا لا جودي، لا، اذا هيك اذا هيك انا ماني مطلقك ورح تضلي زوجتي. عم بقول لك طلقني. ماني مطلقك. اقتلوني. ماني مطلقك.